عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. ألا سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله. ما شاء الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة سبحان الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم.